السلام عليكم، حياكم الله الاعزاء. شلونكم؟ شو اخباركم؟ مثل ما راح تشوفون بالفيديو جايين للدلمج، وجينا بالطريق وصدنا هذا الطير، وان شاء الله راح نصور لكم فيديو بالدلمج الا نار. انتم شو تسوون؟ تخلونا لايك وتخلونا اشتراك، ونتمنى لكم مشاهدة ممتعة ان شاء الله. هي قناة انا سولفت ان شاء الله واحد ما كفى. لا، ما واحد احنا ان شاء الله، وان شاء الله فيديوهات راح تجيكم كلها نار. زين، هاي بالطريق وش قد دراج؟ الغدا كترنا تقريبا 10. ايش قد طبخته؟ بالعشاء طيارة حرة طبخنا 7 ان شاء الله نصور لهم كلها. ان شاء الله. عاشت دينكم، عاشت دينكم ابطال والله. انتم شجعونا بالله، كل اشتراك وماكم شغل. طبعا يشجعونكم طبعا. نعم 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 ايضا. الله. ايه عاش بريك، عاش، احسنت. وهذا دراج المعدل. بالنص الدلمج والهور، وهذا المكان شوفونه هنا يخبل. حتى واحد يندل هذا المكان. نتحدى واحد يندله. راح اجيب خوص ويحط فوق المرقه نكهه. والنعم والنعم. هسه هاي الطريقة نحمسه شوية. ايه الزفرة تطلع. يه بعد دراجة منين للزفرة؟ بعد انت بالقرناص انت استاذ. لا مضبوط هو. ايه واضح واضح، تصوير حلو. هو اذا شرهم الوالد في طير من جوا ما يخلون هوانا. انا همه وعلي اخوي. ايش برايك؟ شي ما بقى شيء. استوت ان شاء الله. ما بقى شيء. عاش سيدك. اي بالله. كبسة الدراج هاي ابوي. الله شرف 3 درجات. 70 سوي طلعت الناس مشهورين. شو هذا السوي؟ يا ابو حسين. مي اذا جمعت من بعده. منين هذا؟ هناك قدام. حسب روجه هذا. كثير مطمم. قلت تعال قول معنا 3 شهور نايم حسن. يا بعد نام ما تدري. انا قلت لا 5 شهور بس قابل شرك. لا شنو خوش فاضيين. هذا الدلمج يا اخوان وصلنا، وهذا اخوكم بريكي. وهسه اخوان متوجهين لمكان الصيد. ان شاء الله ما كفو كفو منك كفو. طفي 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 طفي. لا ذاك الطريق من هناك. نوفل شوف الحرة ده. يلا هذا وقعه. يلا يولي انت ما ترمر خوي. لا جيش لا هو هاي بس توصل للنهر ذاك ورا الجرس هذا. اخوي هاك شوف الخوي ذيك. هسه يا اخوان اقتربنا المكان اللي راح نرمي بيه، وشوف الطيارة خير من الله حاطة قدامنا، خير وبركة. وديك طارت قدامنا تلقاها. طب بنص هذا النهار بالنص طب وشي. شوف هاي الحلقة بطير من يلا فدوة فدوة فدوة. كملنا معداتنا وتوكلنا للهور. وهذا طار الهليتشي. اكو جماعة يموتون اللي احنا ما نرميه، نرمي بس هالخالي. الهليتشي ما نرميه. نوفل الهليتشي احنا ما نرميه.
ابد بس خضيري. يلا هلا وين الحرة؟ صلوات على محمد. نوفل شو مش كبرها والله شفتها بس الله وكيلكم. نوفل اقول له هذا سرنا ترمي وما يرمي، في طارنا اثنين هسه منها ما يرمي، كان شو تريد ترمي عم انت؟ لازم استفتح لك الحرة. الحرة يعني شنو الحرة؟ هو جاي يطير الحرة هسه. يعني قصدك خضيري؟ هاي هي. هسه ان شاء الله اطير قدامك. الاثنين بشيل. اثنين طبقة الشيل. لا ما هو. هذا شو القضية لازم وياه. شوف بعد واحدة بصوبة وين؟ ايش الراحة يبانها وجه. والله. هاي مجموعة يتك. لأن الطيارات وصلان. خويا قد ترى طارت شو ما جت علينا. ها ذبحن سكينة يمك. بلا حياة اثنين؟ أحسنت. هاي بعد عادلة. يلا. طيرهن؟ يلا ذا اثنين نوفل. يا الله هاي استفتاحيتنا. هاي القويصية. يلا اخوي. هذا قريب لي انا جاي ارمي من هناك ترى. قريب لي انا. يلا عكسيدك جيب اذبح. يا اخوان وانا جيت شايل الاغراض جايني ننوش. وشمرت الاثنين. هاي واحدة راح اجيبها بركات. وهذيك واحدة طاحت هناك ميتة. والله انا شايل اغراضي شوفون مدمرطين ورايح اقعد. فجأة فوقي ثبت الاثنين ميتين وانا امشي.
شوفوا منه. اول شيء طبقت ما طاح. ايه سولف عايش. وهاي لهنا تنتهي حلقتنا لهذا اليوم. سفة المغرب. والله عمي سقطتهن لك سقطتهن. والله دوم خشن ماكو. والله بالروض. وهيلك حبيبي. شنو الموقف؟ والله الموقف خيشه وطين وتعب. على مود المتابعين. يستاهلون. ولكن ما يخليش يستاهل ما تقول. يسكت. والله ما ينفع اشتركوا. يقول انت.